ها هنا بين شظايا الشيء واللا شيء نحيا في ضواحي الأبدية، نلعب الشطرنج أحيانا ولا نأبه بالأقدار خلف الباب. ما زلنا هنا نبني من الأنقاض أبراج حمام قمرية، نعرف الماضي ولا نمضي، ولا نقضي ليالي الصيف بحثاً عن فروسيات أمس الذهبية. نحن من نحن ولا نسأل من نحن، فما زلنا هنا نرتق ثوب الأزلية. نحن أبناء الهواء الساخن البارد والماء، وأبناء الثرى والنار والضوء وأرض النزوات البشرية. ولنا نصف حياة ولنا نصف ممات، ومشاريع خلود وهوية، وطنيون كما الزيتون، لكننا مللنا صورة النرجس في ماء الأغاني الوطنية. عاطفيون بلا قصد، غنائيون عن قصد، ولكننا نسينا كلمات الأغنيات العاطفية. ها هنا في صحبة المعنى تمردنا على الشكل وغيرنا ختام المسرحية. نحن في الفصل الإضافي طبيعيون عاديون، لا نحتكر الله ولا دمع الضحية. نحن ما زلنا هنا ولنا أحلامنا الكبرى، كأن نستدرج الذئب إلى العزف على الجيتار. ولنا أحلامنا الصغرى، كأن نصحو من النوم معافين من الخيبة، لم نحلم بأشياء عظيمة. نحن أحياء وباقون، وللحلم بقية. ها هنا فيما تبقى من كلام الله فوق الصخر نتلو كلمات الشكر